مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز مثل ما شفتوا اليوم عملنا برجر بالقرنبيط. اذا بتتذكروا قبل بمره عملنا بيتزا بالقرنبيط، اليوم عملنا برجر بالقرنبيط. برجر صحيه وتقريبا الوحده فيها بحدود 300 كالوري. في الواحد ياكل اثنين، في ياكل وحده. رح نشوف سوا اذا طالعه طيبه. هلا صراحه انا حاسس انه قبل بمره وقت عملنا البيتزا بالقرنبيط العجينه تبع القرنبيط بالبيتزا كانت احسن، فيمكن انا كان الافضل ارجع احط القرنبيط بعد ما فرمتهم، حطهم 10 دقائق على النار مثل هذيك المره. من بعدها بحط البيضتين، شويه موتزاريلا تشيز يعني بحدود ال 50 جرام، وبرجع بحطهم بالصينيه وبحطهم بالفرن. لانه هالمره حسيتها انه عم تفرط اكثر شوي، بس طالعه منيحه وحتى لزقت بالصينيه، يمكن لان ما كنا منشفينها من المي. فبلا طولة حديث خلينا ندوق نرجع نتحدث. كتير طيبة، بس شايفين ليكو كيف فرطت شوي تبع القرنبيط، ما بعرف اذا مبينت لكم. فانا برايي اذا بدكم تعملوا العجينه بالقرنبيط رجعوا لفيديو اسمه البيتزا بالقرنبيط، هونيك العجينه طالعه احسن. هلا اذا بدكم فيكم هونيك انا حاطط بيضه، فيكم بدل البيضه تحطوا بيضتين وحطوا 50 جرام موتزاريلا تشيز. هذيك المره كانت متماسكه اكثر. بس برضو طالعه بتعقد. في شغله لما نكون عم نعمل البرجر بالمقلايه، اول شيء اكيد بنحمص زيت، بنحط البرجر لمده 3 دقائق على ميله، بعد 3 دقائق بنبرمها على ثاني ميله، نرجع نشيلها على صحن وبنتركها لمده 3 دقائق بالصحن. هي هيدا قاعده لنعمل فيها البرجر، 3 دقائق ب3 دقائق ب3 دقائق، 3 دقائق على ميله، 3 دقائق على ثاني ميله، و3 دقائق بنخليها ترتاح بالصحن. شايفين عم تفرط. وعلى فكرة للي بحب، في الواحد يحط خردل فيها غير الكاتشب، والخردل شي كتير ما في كالوريز، فيكم تحطوا وما تعطلوا هم الكالوريز. انا على الارجح بعتقد انه لزقت بالطنجرة وعم تفرط، لانه كان فيها مي. يعني هذيك المرة نشفناها من المي، العجينة ما لزقت، او مش عجينة، هي يعني عجينة القرنبيط ما لزقت بالصينية، يمكن لان كانت ناشفة من المي. بس اليوم ما حطيتها على النار لمدة 10 دقائق، يعني ما نشفتها من المي فلزقت، وكرمال هيك بعتقد عم تفرط. بس كتير طيبة، وما بدنا ننسى انه نكون هيك عم ناكل اكل صحي. هيك خلصنا. اكتبوا لي بالكومنت شو الاكل اللي بتحبوا تشوفوها، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. انا رح ودعكم من هون، وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو. ما تنسوا تنزل تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.